السلام عليكم متابعات النجارة، الحمد لله كما عندكم الخوت ديما الجديد، اللهم بارك. كوزينة لاطي ميلامين الخوت، تما الخوت كما كتشوفوا معنا تحت كاينين بيبان، ثلاثة ديال التيروارات، داكشي اللهم بارك. طلع زوين الخوت، خدمة شي حاجة ناضية خوت. تما كاينة طاجيرة فوق ثاني الخوت هنايا كما كتشوف معنا، كاينين جبيبان rangement، جوج ديال les étagères، اللهم بارك. شي تبارك الله طلع زوين الخوت. الفوق ثاني كاين بيبان الخوت، نتوما كما كتشوفوا معنا خدمة تبارك الله اللهم بارك طلعت زوينة خوت. اي واحد بغى شي حاجة مرحبا به، تواصل معنا على القناة، النمرة على الواتساب، نجارة ابو اميره.